السلام عليكم الدراري، مرحبا بكم في القناة ديالكم جنون الكرة، قناة لتوقعات المباريات كوتي سبور. ام دي جي اس ملك التوقعات. بالنسبة للمباريات اللي عطيتكم اليوم الثلاثاء هما هادو الدراري: اتلتيكو مدريد دوس راها داخلة الدوس. سوشو عطيتها لكم الدوس راها 1-1 غتجيب الدوس. لو هافر عطيتها لكم لاس اونو راها لاس. اوكسير عطيتها لكم اونو راها اونو. اجاكسيون عطيتها لكم اونو مازال التعادل 0-0 غتجيب اونو. انتر ميلان مع فيورنتينا عطيتها لكم بيت، اللي بغى يغمر يلعبها دوس. بيت غتجيب بيت وحتى الدوس غتجيب دوس راها 1-0. فيورنتينا ماركا 1-0. واتفورد مع ستوك سيتي عطيتها لكم بيت راها 1-0 غتجيب بيت. اتلتيكو بيلباو عطيتها لكم لاس مازال ما بدات. بالنسبه للمباريات اليوم الاربعاء هما هادو الدراري. نبداو المباراه الاولى. المباراة الأولى أولمبياكوس غتجيب لاس غتجيب أونو، ملعوبة مع 4 و15 دقيقة، مع 4 و4. الكود ديالها 221 غتجيب لاس. المباراة الثانية أو المباراة الموالية بوك الكود ديالو 222 ملعوبة مع 4 و15 دقيقة غتجيب الدوس. بوك غتجيب الدوس ملعوبة مع 4 و15 دقيقة، الكود ديالها 222. نمشيو للمباراة الموالية. المباراة الموالية الكود ديالها 480 ملعوبة مع 4 ونص، نادي هيلسينكي مع هيفيك لعبوها لاس. نادي هيلسينكي غتربح الدراري مضمونة 100%. غتلعب مع 4 ونص مخلصة 1.35، مخلصة الكود مزوين. نمشيو للماتش الموالي. الماتش الموالي انتر تركي ملعوب مع 4 ونص، الكود ديالها 483 عفوا. الكود ديالها 483 ملعوبة مع 4 ونص، لعبوها لاس. انتر تركي هي اللي غتربح الدراري، غدير ربحها. شوف الماتش الموالي جوفونتيس مع سيبيزا. اليوفي غدا غتربح الدراري، لعبوها دوس. الكود ديالها 273 ملعوبة مع 5 ونص، مخلصة 1.27. نشوف المباراة الموالية كأس الروسي. الكود ديالو 518 ملعوبة مع 5 ونص. روستوف رابحة الدراري، لعبوها دوس. 518 لعبوها دوس، مخلصة 31، مخلصة مزيانة. نمشيو للماتش الموالي. الماتش الموالي من الدوري الهولندي. الكود ديالو 274 ملعوبة مع 17 و45 دقيقة، مع 6 ل 4. احسن توقع لهاد الماتش هذا الدراري لعبوها بيت، يعني الفرق يماركيو بزوج ولا يلعبوها بليس. كلا الاحتمالات زوينين. شو المباراة الموالية؟ المباراة الموالية في سي في ايندهوفن لعبوها دوس الدراري. الكود ديالو 275 ملعوبة مع 6 ل 4. واحد سعيد للجميع، لعبوها دوس. شو الماتش الموالي؟ موناكو مع سانتيتيان. الكود ديالو 276 ملعوبة مع 6 من الدوري الفرنسي. لعبوها موناكو، لعبوها لاس، لعبوها اونو. موناكو غتربح الدري غدا في التيران ديالها. موناكو لعبة مزيان. نمشيو للماتش الموالي. ليل مع ريمس من الدوري الفرنسي 278 ملعوب مع 6. احسن توقع هذا الماتش هذا لعبوها لاس. ليل رابحة الدراري. نمشيو للماتش الموالي. جلاطاساراي سوبر تركيا 281 الكود ديالهم ملعوب مع 6. احسن توقع لهذا الماتش هذا لعبوه دوس الدراري. جلاطاساراي غتربح هاد الدراري غدا. شو الماتش الموالي. تركيا السوبر ليغا 282 الكود ديالو ملعوب مع 6. احسن توقع لهذا الماتش هذا الدراري لعبوه بيت، فراقي يماركيو بزوج، مخلصه مزيان 1.55. نشوف الماتش الموالي من الدوري الاسباني. فالنسيا اشبيليا ملعوبة مع 6 ونص، الكود ديالو 284. اشبيليا غدرب الدري غدا. اشبيليا في التيران ديالها الملعوبة ملي كتلعب مزيان، غدرب فالنسيا غدا. لعبوها لاس، مخلص مزيان 1.52. نمشيو للماتش الموالي. الماتش الموالي من الدوري السويسرا. الكود ديالو 552 ملعوبة مع 7 ونص، لعبوها لاس. احسن توقع على هاد الماتش هادي لعبوها لاس وكارانتي مضمونة 100%. نمشيو للماتش الموالي. ميلان الدراري لعبوها لاس غدا 289 الكود ديالو ملعوبة مع 19 و45 دقيقة، يعني 8 ل 4.
احسن التوقع لهذا الماتش هذا لعبوه لاس ميلان غضرب هاد الدري غدا. نمشيو للماتش الموالي، تشيلسي مع استون فيلا. نحيدو هاد الاشهار هذا. تشيلسي مع استون فيلا الكود ديالو 292 ملعوبه مع 8 قله 4. تشيلسي غضرب غدا استون فيلا ومخلصه مزيان 1.35. تشيلسي مخلصه مزيان 1.35، يعني ماشي مزيان ماشي طايح كاع، المهم مزيان. شو الماتش الموالي، تشيلسي غضرب الدوري غدا. من الدوري البلجيكي الدرجه الاولى 555 الكود ديالو ملعوبه مع 8 قله 4. احسن توقع لهذا الماتش هذا اونفيرس مع جينك، لعبوها بيت يعني الفريقين غيماركيو بزوج. اونفيرس مع جينك احسن توقع هذا الماتش هادي لعبوها بيت الفريقين غيماركيو بزوج. نمشيو الماتش الموالي. الماتش الموالي من الدوري الفرنسي 294 الكود ديالو ملعوب مع 8. ليو غضرب غدا الدراري. ليو لعبوها لاس، يعني ليو هي اللي غتربح غدا ان شاء الله. نمشيو الماتش الموالي من الدوري الاسباني ريال مدريد مع مايوركا، لعبوها لاس. ريال مدريد غضرب الدراري غدا. ريال مدريد في التيران ديالها كتلعب مزيان، لعبوها لاس مخلصه فيه مزيان، مخلصه 1.12 بالنسبه للدراري اللي كيلعبوا ميت كبير. شو الماتش الموالي فيا ريال مع إلتشي. احسن توقع لهذا الماتش هذا نلعبوه لاس الدراري. فيا ريال غضرب الدراري غدا ان شاء الله. الكود ديالو 303 ملعوب مع 9 د العشيه، مع 9 د الليل عفوا. لعبوه لاس مخلصه 1.35. فيا ريال غضرب الدراري. شو الماتش الموالي البطولة الاحترافية الأولى المغربية الكود ديالو 326 ملعوب مع 9 ونص. الجيش الملكي مع مولودية وجدة. أحسن توقع لهذا الماتش هذا لعبوه 0-0 الشوط الأول. النتيجة تخرج تعادل 0-0 الشوط الأول، مخلصة مزيان 2.25. نجيو الماتش الموالي. الماتش الموالي ديال بيرو الدوري البيرو الدرجة الأولى الكود ديالو 559 ملعوبة مع 9 ونص. سبورتي كريستال غضرب غدا الدراري في التيران ديالها كتلعب مزيان، لعبوها لاس ومخلصه مزيان 1.65. شوف الماتش الموالي والاخير كاس انديه امريكا الجنوبيه الكود ديالو 204 ملعوب مع 11 وربع، لعبوها لاس. غرانيتو غضرب الدراري ولعبها مزيان مع احسن من ليبرتاد، لعبوها لاس مخلصه 1.50. واحد سعيد للجميع اللي ما تابوناش يتابونا، غنجيب لكم واحد اللعب خطر مازال ما دايرش. والى اللقاء، حظ سعيد للجميع.